عن جد حس حالي بطرابلس. زيت طعمة اللوز، طعمة القشطة، حلاوة شوي سويتنس بالاخر، نكزة ما في كتير سكر. هيدي مفروكة فستق مع القشطة على الوجه. واو اكسبشنال. صار بتلتقوا بالناس اللبنانية هون بقول لكم صار لنا أكثر من 10 سنين أو 20 سنة مش جايين على لبنان. هلا بفهم، مش لأنه ما بيشتاقوا لبنان، لأن عندهم كل شيء هون. عجقة جوا، فظهرت شوي لبرا حتى لو اوتوستراد، بس انه عجقة اقل لانه وصل لي شيء كتير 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 حلو. كتير حلو. تريبل لاير بان كيك مع بوب كورن كراميل مارشميلوز. هيدا الي والي، بس له هيك فيه قرشه لذيذه من برا، كراميل بيعطيها سويتنس كتير حلوه، فيري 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 فلوفي، اطرى من المخديه اللي نمت عليها امبارح عشيه. وبالاخر سترونج فليفر. حسيت حالي بالسينما عم باكل بوب كورن على كراميل. This is very good. مفروكة بترجعكم على لبنان، فيها ريحة تراب للبنان، فيها ريحة حلوة، فيها طعمة طيبة، فيها تكستشر حلوة، يعني ولا راحت ولا اجت مثل ما بيكلها بلبنان ويمكن اطيب. حلاوة الجبن زيت شيء. كنت منتظر اكل كل شيء في حلو عربي، بس حلاوة الشميسة هيدا اللي في منها محل واحد بطرابلس على الدرج، هيك بتذكروا الدرج فوق عند الحداد، وصلت لهون كمان بتوقف شعر الراس. شوي مثل الموتشي اليابانية، بعتقد هن تقلدوها منها، متشي قريب من حلاوة الرز، قشطة بنصها. يعني متكأنه عم بيصير في عجيبة هون، مش عم بعرف بملبورن وين عم بيجيبوا كل هالفليفرز، كل هالطعمات، كل هالاكل يلي زيته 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 زيته، مثل بالسوق القديم بالمينا او بطرابلس بلبنان. Unbelievable. عجقة كتير الناس برا فوق بعضها، فقلت هيك بوقف برا وما لحقت بعد ينزلوا على الطاولة. تخيلوا نابلسية قرشة من فوق طلعوا الجبنة، يا هيك كنافة يا بلا بدها سلم، اسمالية من فوق، نكزة سويتنس ما بدها قطر زيادة، جبنتها عظيمة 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 عظيمة. هيدا الشيء اخوات كوكتيل شقف، صوص افوكا، صوص الفريز، صوص المانجا، بشرشر من وين ما كان، بيتل الدنيا وبحط الضحك على الوجه. ما بعتقد في حدا بالعالم بيفهم قديش ايموشنال كوكتيل افوكا لحدا لبناني. واو واو.
رحت بعد الظهر، حسيت حالي راجع من مشوار، طلع على بالي بوز على قشطه بس ما غير عوايدي. عند البلحه في بوز على قشطه على الطريقه الطرابلسيه القديمه اللبنانيه. مش معقول. المزهر، المسكه، الحليب والفستق، عن جد مش معقول. عم نحكي عن انترناشونال كافيه، انترناشونال فود، الاجواء كتير حلوه، الالوان تبع ديسبلاي كتير حلوين، بس بالاخر نفس بيت، كل شيء بنعمل ان هاوس، ومثل ما سمعتوا مع هيك تاتش لبناني، سبايسز لبنانيه. كتير انبسطت بالكرواسون، فيري فليكي، قصيته هلا، طلعوا لايرنج قديش حلو. سالمون، افوكادو، الخبز كتير طريه، كتير محمس ذوقهم، وبالاخر رح بلش فيه هو الكارت كيك الهوم ميد. very juicy, lightly sweet. عظيم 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 عظيم. شقف الجزر جوا، قرشة الوالنتس، رائع. برجع عن بيت صافي كرمال الكارت كيك، كرمال الكرواسون، وكرمال السالمون بيجل. طلبوا مني اتغدى بس بعد كتير بكير، انبسطت كتير بالقعدة هون، والباريستا ميد ان تريبولي. اول شيء ماريانا عرفت انه انا بحب الاسايي، اخترعت اسايي اليوم، قرشت قساوة التارت من برا عظيمة، اللايرنج تبعه روعة. واو، فليكي مثل ما لازم، مثل ما لازم. في طعمة زبدة هيك خفيفة بعيدة بتزكزك سقف اللسان. بعدين عنا سويتنس كتير خفيفة، very subtle، كريمي، enjoyable، قرشات صغار بالاخر. يعني حسيت عم يصير في حفلة رقص بتمي. سبيشال اديشن لانثوني هاي. impressive. يا صحتين. thank you. صحتين. اكل بعقل، بس كل شيء بمال، وهاي بمال. ماي فيفورت اسايي. معموله مظبوط، واو، مع بسكتس، مع بنانا بروليه، مع بينات باتر، مع ستروبريز، مع كوكونات. اوه ماي جاد، مش معقول، مش معقول. البناناز، الستروبريز، الكوكونات، القرشات اللي بتجي، السموثنس تبع الاسايي، اللايت سويتنس، الكراميل. اوه ماي جاد، اكسلنت. ثانك يو. 12/10. ثانك يو. اسمي حسين، أنا من جنوب لبنان، صار لي بأستراليا شي 9 سنين. نحن هون بستيكس، it's a different concept, American concept جبناه على أستراليا عملناه Aussie thing. تخيلوا تشيز كيك، حيلا تشيز كيك بتاكلوه بيستري شوب، بباتيسري، عليه الثيك لاير اوف شوكليت، عليه كراميل على الوجه، السكر فيه كتير خفيف، مش معقول. مش معقول. 10/10.
اكسلنت وافل، اكسلنت وافل. كمية اللوتس تمي مجلغم واخر همي، مبسوط فيها قد الدنيا. في بقلبها نوتيلا، في عليها شوكولا، ملفوفين لف مثل المبرومة سكر اللي بنعملها نحن بشمال لبنان. نوتيلا محمص من تحت، نوتيلا دايب من فوق. هذا اذا استقبته حظ او لا، بس بعرف انه فالل من هون بعد 18 يوم. ايه هاي رح اتذكرها لفترة طويلة. واو. اوكي كلود الغيل معيد، انا بقي هون. بصمة، ورد الشام، نمورة، بورما، بلورية، بقلاوة، كاجو، بقلاوة بجوز، بقلاوة بجوز، بقلاوة بفستق، عش البلبل، بقاج، عالصبع. فستق، جوز، لوز، كاجو. سويتنس خفيفة، قرشة لذيذة. تخيلوا عنكم قرشة الفستق من تحت مخلوط مع سكر، السكر بفقفق على اللسان، بعدين عندكم سمك قشطة شي سنتي فيري فريش قشطة، وقرشة صغيرة من فوق كأنكم عم تاكلوا كنافة. شو هالبالانس؟ رح افلقكم بالاسايي، فروزن اسايي. واو، ما بعرف ليش بحبه هالقد، ما بعرف ليه بضحكني هالقد، ما بعرف ليه بيبسطني هالقد. مش مسموح يعني. تخيلوا a mix of red fruits, very strong natural sweetness. عندكم crushed ice، منا دايبه منا دلع تحت اللسان، اجمالا بقووها بالمند ميلك، كرانشي موزة او جرانولا اون توب، كتير فروتس، بينات باتر. شو هالخلطة السحرية؟ مش معقول. واهم شيء سوبر فود ومنيح للصحة. beautifully done. I'm loving it. هيدي المكنة كان عنا اياها نحن ولاد صغار وما رجعت لقيتها. مكنة كتير مهضومة، بتيجي مربعة 4، بتحطوا بقلبها سكوير بريد، وأول ما تمعسوها بتقص وحدة. بتذكر كان عمري يمكن 6-7 سنين كنت آكل منها مع تشيز أند هام، ويكب التشيز أند هام من وين ما كان، تعملكن إياهم مربعين تراينجلز. No way. No way. تحميصي مش معقول. البينات باتر جوا، بنانا سويتنس، لا مش معقول. اوكي باقي هون كل النهار. كتير انبسطت شوف سينمون رولز، ذكروني باللي بتعملهم مرتي بالبيت، والحماس اللي عم تحكي عنهم. اول شيء الكوكيز، النوتيلا، النورمال سينمون اخذت وحده كبيره هي تندوقها. هول الشطاره فيهم انه تاكلوهم من النص مش من برا. تاخذوا ذا ميدل بارت اول شيء، هيدي اطيب وحده، اكثر شيء شربانه زبده. واو. بسمون هون ذا سكرولز، بذكروني باللي بتعملهم نيل كوكس بالبيت مرتي، وكتير بحبهم، كتير مبسوط فيهم. سمن مزبوط، العجينه الطريه، شربانه زبدتها مزبوط، وبتحطوا لها بوظه على الوجه. هلا فهمت.
جيت على المحل المزبوط. ما بعرف شو قصتي مع السينامون رولز، بنحبهم كتير نحن بالبيت، وجيت على المحل المزبوط. التحميصه المزبوط من بقى، انا بحب افرطها هيك يعني صار على الخبصه. التحميصه المزبوطه من فوق، العجينه اللي مستويه بلا ما تكون عم بتعلق، بلفها مثل الساندويش. Now we're talking. بوزة مزبوطة، سكرها خفيف، ايوه ابدا ما فيها ثلج، ابدا. منا كريمي كتير. هيدي اسمها طعم- فستق، هيدي فستق فستق. حلوي، فستق حلوي. حطوا روها رائعة. لا شو اسمه كمان قشطة، لا هيدي بيقولوا لها شو اسمه، هذا حلاوي. حلاوة. دق لي الحلاوي هيدي وشوف اذا فينا العجيب بلبنان خذ بدك اياه. شو سبت عمري؟ برفع على 10. ها؟ بوظة على الترومبا لبنانية، تفضل هيدي محل اسمه بوظة، هيدي تركيش دلايت. حلقون لبناني. هنقول لبناني. او ماي جاد، ضايع. impressed is the verdict. عن جد impressed. سوربي، فواكه، طعمة البطيخ. لا انا مش عم بمزح، مش معقول، طعمات مش معقول. وسوري مش عم خفف، بس مش عم بفهم انه على الترومبا يكون في شيء طيب يعني انه، وباستراليا انه. وصلنا على الأهم، الكنافة. كنافة إذا فينا نسميها نابلسية، جبنة من تحت، قرشة العسملية على الوجه، مخطة الجبنة المضبوطة، ريحة المزهر، الموارد، والبوظة على الوجه. ما عبالي فيلم، ما عبالي فيلم، ما عبالي فيلم، ما عبالي فيلم من هون. واو، طعمة لبنان، ريحة لبنان، نفس لبنان، جو لبنان. 1943 قصة كبيرة كتير. او ماي جودنس. مش مين ما عمل دونت عمل دونت، اهم شيء صرت تطلعوا بدونت، اول شيء لازم يكون كتير فلافي، لازم يكون في زيح ابيض بالنص كتير واضح تتبين قديش مقليه مزبوط. اسمه تيلا بولز، يعني نيوتيلا بولز، في نيوتيلا جوا، جوت نيوتيلا قد ما في، ما بعرف قد ما انا اكل لبنه بحياتي. فيري فلافي، مقليين مزبوط، في زيح كتير قليل قلي من برا، من جوا مرتاحه مخمره مزبوط، نيوتيلا مسخنه نكزه، أطرى من مخدية اللي بنام عليها بالأوتيل، أخف من السفنجة اللي بتحمم فيها، هالقد طرية، هالقد هيك قاري، فيها هوا، والنيوتيلا مسخنة شوي، مش دقتها الحماوي لأنها جوا. عبالي دوق هاي، عبالي دوق هالفلافي كنافة بقلب دونات. قلت لكم قديش الدونات سبونجي، قديش الدونات مرتاح. ما معي غير القميص. And this is how it goes. منا الكنافة المعروفة اللبنانية، منا الكنافة اللي فيها جبنة بتمغط كتير. كنافة على كوسترد فيلينج، شوي مثل الكنافة اللي دقتها امبارح عشية، شوي مثل ما بعرف كيف بقول، مثل تشيز كيك، هادية على بعضها كتير سميكة.
وات بلاند، واهم شيء الفرق اللي بيعطيها كرانشينس كثير حلوه.